اهلا بكم مجددا. في هذا الدرس سوف نقوم بشرح عندي كونستانت في برمجة الكائن التوجه، وبالخصوص وين في لي كلاس. دونك كالعادة هنا عندنا كلاس فراير اللي تحتوي على بروبريتيز وميثود وحده، وهنايا بروغرام برانسيبال عندنا انستانس تاع هذه الكلاس. دونك حنا باش نكتبوا كونستانت في باش نديرو ان كونستانت كونست في السي شارب. واش نديرو يعني بسيط جدا، يعني تكتب public، عفوا هنا بي نورمال public، واو public، فوالا نكتبوا public يعني كيفاش نقولوا public private، يعني انت واش باغي دير، يعني كيفاش راح يكون الكونستانت تاعك، سواء public سواء private. لك الحق يعني تكتب الاثنين. public يعني نقدروا نلحقوا له من خارج الكلاس كما شرحنا في الدروس السابقه. تكتب اسمه const، يعني تكتب هذا الكلمة المفتاحية يعني const، ابري تمد انت وبيا تمد دابل، تمد النوع تاع الكونستانت هذاك. فرضوا بلي احنا عندنا انت وتمد الاسم تاعو. فرضوا عندنا فوالا تمد اسم. فرضوا بلي عندنا لي دايز باغ اكزومبل، هنا دايز هذا هو الاسم تاعو، هو دايز، ونعطيو له قيمة دايز 5 جور. احنا باغ اكزومبل باغيين نحسبوا بعد في لا فونكسيون هذه اللي ترجع لنا يعني البرايس تاع الفراير مع مرور الايام، ولا البرايس تاع المقلات، ثمن المقلات مع مرور الايام. احنا حابين نديرو كونستانت اسمه دايز والقيمه تاعو انت يحمل 5. معناتو واش هذا كي ديكلارينا هذا لا لين، معناتو هذا الفاريابل يعني هذا الكونستانت عفوا دايز القيمه تاعو تقعد ثابته في الكلاس تاعنا، ما تتغيرش، ماهوش فاريابل، ما تقدرش تغيره، يقعد ثابته داخل الكلاس. هذا واش معناتها. ممكن حنا هنايا واليوم نبعثوا هذا البارامتر دايز في لا فونكسيون، نحوه من هنا ونديروه كونستانت، نبعثوه في الكونستانت هذا. دونك هذا الدايز 5 راح يجي هنا، يعني هذا الدايز راح تحمل قيمه 5 ويقوم بالعمليه الرياضيه. وهذه لا فونكسيون تاعنا تستقبل فلوت، ونفرضوا باللي البرايس ما تستقبلوش. فرضوا باللي يعني هنا نجيو جيست هنا نديرو ان كونستريكتور، عفوا نديرو public، فوالا public فراير. في الفراير هذا نبعثو كما عرفنا يعني في الدروس السابقه، قلنا هنا نبعثو انت برايس. فوالا الانت برايس هذا كما تعلمنا يعني بيس، يعني البرايس اللي يتواجد وين، يعني البرايس اللي يتواجد في الكلاس هو البرايس اللي يستقبلو الكونستريكتور. فوالا هنا سي جوست يعني لا فونكسيون هذه كانت عندها 3 بارامترات، ولا تصبحت عندها غير بارامتر واحد اللي هو التيفيا، تيب تاعو فلوت، يعني اللي هو هنا راح يعني اللي هو هنا. واليودو كانت ثالث مرة ولا بارامتر واحد. البارامتر يعني هذا اصبح كونستانت، يعني نبعثوه في كونستانت اللي هو هذا. وكيفاش نقولوا والبرايس اللي كانت تستقبلوه نبعثوه في الكونستريكتور باش نسهلوا العمليه. بيان سور حنا الهدف تاعنا قلنا هو الكونستانت، يعني هذه هي. دونك حنا هذه لا فونكسيون تاعنا عادي جدا، يعني تستقبل التيفيا تاعك ونعاودوا نديروا لها نداء، جوست نعملوا لها نداء من هنا باش بالفراير دوت، عادي جدا فراير دوت. عندنا ان سول ميثود اللي هي get price. هذه get price بيان سور انا ما ننساوش حنا نديرو كونسول، يعني حابين نبعثو ريزلتا دوت رايت لهذه لا فونكسيون اللي هي عندنا ان سول فونكسيون في البروغرام تاعنا. وما ننساوش باللي لا فونكسيون تاعنا هنايا واش هي، لا فونكسيون تستقبل تيفيا. مادام تستقبل تيفيا لازمنا نبعثو لها تيفيا هنا، نبعثو لها 017 باغ اكزومبل كوم تيفيا. وبيان سور باش ما نكرروش الاخطاء، هذا التيفيا راهو فلوت، لازم نزيدو اف على فهنا قيمه الفلوت. هذه اول حاجه. انا عملنا نداء الجات برايس هذه اللي ترجع لنا واش هو، ترجع لنا قيمه الفريتوز ولا ثمن الفريتوز بعد مرور وشحال دايز 5 ايام. شوف هنا ديريكتومون تعطينا بعد مرور 5 ايام، يعني راح تحكم السانك هذه تعمل لها ملتيبليكاسيون في الشيء هذا كاع، تعمل لها ملتيبليكاسيون في الشيء هذا كاع، وتعمل البرايس الاصلي نقصوا من هذا الشيء.
والبرايس الاصلي بعثناه في الكونستريكتور كما راكم تشوفوا هنايا هاوليك يستقبلوا الكونستريكتور واش يدير البرايس هذا اللي عرفناه هنايا يساوي البرايس القادم من الكونستريكتور. احنا نبعثوا برايس هنا اللي هو بايزون 80 اللي قادم في الكونستريكتور. دونك هنا سامبل عادي جدا. اوليو لا فونكسيون كانت 3 بارامتر ولا بارامتر واحد. البرايس بعثناه في الكونستريكتور والايام الثمن باش يكون مع مرور الايام بعثناه في كونستانت. هذه يعني بنينا كلاس بطريقه اخرى. يعني راك تشوفوا هنا في الدروس السابقه كانت عندنا طرق كيفاش نحسبوا البرايس مع مرور الايام. هذه الطريقه نبعثوه في كونستانت يعني. فوالا هذا هو بناء الكلاس. يعني الكونستانت تقدر تعتبره اوسي هو هي وسيله من وسائل بناء الكلاس. ديروا اكزيكيوت. فوالا هنا واش قلنا get price take دو argument. وي كيفاش تحمل هنا نورمالمون نديرو بوين. فوالا عفوا هنا ما نديروش فيرغيل نديرو بوين. نعاودو نيكزيكيتيو كونستانت اكزيكيوت. تري بيان. دونك فوالا كما راكم تشوفوا عادي جدا كونستانت واش به عرفناه في كلاس وبعثنا له القيمه دايز هذيك في لا فونكسيون عيطنا لها. فوالا تحمل غير بارامتر تيفيا افيشنا البري 79.32 بعد مرور 5 ايام. الثمن بعد مرور 5 ايام هو 72 فاصل. يعني هنا تقدر تجي هنا في لا فونكسيون تاعك يعني تستقبل هذا. يعني هنايا نجيو هنا نديرو ان بلاس وهنا نقولوا يعني باش يكون البرنامج يعني مفهوم من طرف المستخدمين نقولوا price after 5 days. وبيانا نقولوا price of prior after 5 days is. فوالا هكذا يكون البرنامج تاعنا مفهوم من طرف عفوا درنا كليني هنا يكون مفهوم من طرف المستخدمين. فوالا البرايس بعد مرور 5 ايام هو فوالا. هذا يعني الكونستانت يعني كما قلنا هو عادي جدا. تكتب كونست وتحدد الاسم والتيب تاعو اللي هو انت 5 وبابليك. هنا تقدر دير باغ اكزومبل بريفيت ما كان حتى مشكل. يعني بابليك بريفيت يعني يجي هنايا تيكزيكيتي ليليمون تاعك. فوالا ما كان حتى مشكل. يعني بريفيت لا بابليك ما كاش مشكل يافيشي لك الريزلت. نمشي هنايا باغ اكزومبل نجيو هنايا ما كان حتى مشكل. يعني ديروا بريفيت لا بابليك ما كانش مشكل. يعني الحاجه اللي نقدروا نفهموها على لي كونستانت هما انه يديكلاراو داخل الكلاس. يعني هو دي زوتي باش نبنيو الكلاس. ديكلاريه الطريقه تاعو هذه هي سي جوست هنا تبدل سوا تبدل دايز سوا تبدل دايز وتبدل بريفيت بابليك وتحط القيمه اللي انت باغيها تاعو وتستعمله من داخل الكلاس. هذا هو يعني كيفاش نقولوا بريفيت كيفاش نقولوا بريفيت وبابليك. بريفيت وبابليك كنقولوا بابليك معناتو تقدر تستعمله من خارج كلاس بالاضافه انه تقدر تستعمله من كلاس واحده اخرى يعني بجنب هذا الكلاس. هذه كيفاش نقولوا بابليك. بريفيت تقدر تستعمله الا من داخل الكلاس. يعني تشوف هنا من الكلاس ضمن سكوب الكلاس تقدر تستخدمه غير هنا داخل الكلاس. كما هنا نشوفوا ديكلارينا كونستانت دايز واستخدمناه داخل الكلاس. يعني بريفيت خاص كان نكون نجيو يعني نتكاو عليه. شوف هنا كيف ولا بريفيت خاص. هنا كنديروا بابليك يعني شوف كيفاش تغير. يعني هنا يولي عباره عن واش كنجيو نتكاو عليه يولي عباره عن فايلد يعني فايلد ما فيهش كادنا. كي نديروه بابليك يعني كنديروا عفوا بريفيت كما تشوف. فوالا انا نتكاو عليه شوف كيفاش ولا كادني يعني ولا بريفيت خاص. وحنا يعني شرحنا عن مفهوم بريفيت والبابليك في الدروس السابقه. يعني قلنا بلي بابليك نقدروا نحقوا له من كلاسات واحده اخرى وبريفيت ما نقدروش نحقوا له من كلاسات واحده اخرى. حنا هنايا باغ اكزومبل كون نجيو بلانستونس تاع الكلاس باش تفهم يعني المفهوم هذا علاش يعني هو يبقى نفس المفهوم. يعني شوف يعني هنايا
هنا ما نقدرش نلحقوا من للدايز. وين هي الدايز؟ يعني كون نجيو هنا نكتبوا دايز. هذا باش نشرح برك المفهوم تاعو هنايا باش ما نغلطوش. شوف يعني كي نجيني نينيسياليزي هنا نعطيه 5 باغ اكزومبل، دايز نعطيها 5. شوف يدير لي روج. حنا الروج هذه قلنا غير معرف، يعني ما نقدروش نلحقوا له من خارج الكلاس. علاش؟ لانه بريفيت. يعني كي تجي ترجعوا بابلك، ها بابلك دوك الروج هذيك، يعني كون نجيو هنا شوف يعني هنا اصبح بابلك، يعني ما ولاش فيه مشكل. يعني بابلك ترجعوا بريفيت كما شفنا، بريفيت يولي عنده مشكل، يعني يولي روج. هذا هو يعني بابليك وبريفيت يبقى نفس المفهوم، ولكن هو يستخدم من داخل الكلاس. بريفيت ولا بابليك يستخدم من داخل الكلاس، ما تقدرش تستخدمه من خارج الكلاس. وكما راكم تشوفوا حنا استخدمناه في فونكسيون اللي ترجع لنا البرايس بعد 5 ايام. دونك هذه هي الفائده من يعني فائده من لي كونستانت مفيده جدا في بناء الكلاس. تلاقاو في دروس اخرى في تفاصيل اكثر عن لي كلاس ولورينتي اوبجي.